أخبرني عن أخبارك يا أخ. الأحوال على ما يرام والحمد لله. هل حفظت الحوار أمس يا حبيبي؟ لا يا أخي، ما استطعت أن أحفظ وأنت. حفظت الحوار ولكنني لم أتقن. إذا تعال نحفظ الحوار قبل حضور المدرس. حسنا، ولكن أخبرني أولا متى تبدأ الحصة؟ تبدأ الحصة 8:15. الوقت ضيق لأن الحصة تبدأ بعد قليل. لا تبال، فإن المدرس يتأخر عادة 5 دقائق. حسنا، فلنبدأ على بركة الله. انتبه يا أخ، فإن المدرس على وشك الوصول. ها والحمد لله، لقد حفظنا الحوار جيدا قبل حضور المدرس. أسأل الله أن يسمع المدرس منا أولا.